صباح التغيير والتجديد والرضا، صباح الحب، صباحكم قهوة سوداء لا يكتمل جمال ارتشافها سوى بابتسامة صباحية جميلة تكون نابعة من قلبك أنت يا ذاتي. استيقظت صباح هذا اليوم الذي لا يشبه يوم، يوم لا أريده أن يتكرر. وجدت أوراقي ممزقة وأقلامي كسرت، لوحتي التي رسمتها قد أحرقت. وقفت صامتة للحظة أسأل ذاتي، ما الذي يجري؟ هل أنا فعلت ذلك أم شخص آخر؟ وبينما أنا واقفة هكذا شعرت بيد توضع على كتفي وتقول لي لا تقلقي، فالحياة ما زالت جميلة، ما زلت تتنفسين، تستطيعين صنع غيرهم وأجمل منهم. فأردت أن أفتح فمي لأتكلم وأرد على حديثه، فاسترسل حديثه قائلا، فهذا ماضيك الذي أردت حرقه، وهذه الأيام أيامك مع أولئك الأشخاص الذين أخرجتيهم من حياتك بعد أن شعرت أنهم لا يساندوك، فهم مجرد أناس متشائمون لا يساعدونك على النجاح. أقلامك المكسورة، فهذه هي العثرات التي تخطيتيها، وما زال هناك الكثير ممن لم تتخطيه بعد، ولكن أستطيع أن أقول لك أنت ناجحة وواثقة من ذاتك، فلا تجعلي من هذه الأشياء أن تشغل وقتك وتفكيرك، فأنت ما زلت تتسلقين سلالم النجاح وستواجهين الكثير منهم، ولكن تذكري أنني دائما سأكون بجانبك. استيقظي حتى تشربي قهوتك، فيومك الجديد قد شارف على البدء، فعيشي كل يوم وكأنه آخر يوم بحياتك، املئيه بالإيجابية والأمل وصنع الكثير، والأهم هو التغيير من ذاتك للأفضل. ولا تنسي أن تسامحي كل من أخطأ بحقك وابتسمي، فالحياة ما زالت جميلة، وكل عام وأنتم بألف خير.